هذه المؤتمرات وهذا المؤتمر، مؤتمر الإرشاد الأسري الرابع، يقع ضمن هذه النشاطات التي تتبناها الأمانة العامة للعتبة الحسينية المقدسة لغرض ملامسة بعض السلبيات والظواهر التي بدأت تؤثر على حياة الناس وتؤثر على الأسرة أيضا، وخاصة بعض المواقع التواصل الاجتماعي ومظاهر العولمة التي تستورد من الحضارة الغربية وتغزو مجتمعاتنا. لذلك لا بد من غزو مضاد لهذه الغزوة من خلال استلهام سيرة أهل البيت، هذا النبع الصافي وهذا البحر الصافي. ناول المؤتمر خصوصية المرأة لما تمثله من دور كبير وأهمية كبيرة في المجتمع، خصوصا وأنه المرأة تمثل أكثر من نصف المجتمع إذا لم تكن هي المجتمع بأكمله، فكل ما كان إصلاح هناك في هذا المجال كان إصلاح للمجتمع. ضمن المؤتمر عدة محاور تناولت الغزو الثقافي، مفهوم الغزو الثقافي، محور تناول سبل المعالجة للمشكلات اللي تواجهها المرأة المسلمة، ومحور تناول المرأة المسلمة بحد ذاتها. نتوقع أنه يخرج المؤتمر بجملة من الحلول ومن التوصيات كلها تصب في سبيل حل هذه المشكلات.